غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. ندوزو مباشرة للوصفه البنات، لان هذه الوصفة ما نقولش لكم ما عرفتو، مع دابا الصيف وضروري كنحتاجو نريحو راسنا، يعني كنحتاجو نديرو ال déodorant، نديرو الريحة، نديرو بارفان، نديرو الريحة، نديرو stick. المهم راه ضروري، يعني ما يحيداش الطبيب، لان دابا مع الصيف وكنخرجوا تنعرقوا. انا جبت لكم البنات واحد الوصفة اللي هي الصراحة انا شميتها عند واحد السيدة مولات الصالون وترني الفضول. كنت في الصالون مشينا ندورو شوية بالحالة ونحلقوا شوية، فترني الفضول ديال ديك الريحة اللي دايرة ديك السيدة مولات الصالون، غزاله غزاله ما نقولش لكم البنات، كتحمق. صافي سولتها، عرفتوا حنا عيال ضروري كنبداو نسولو، يعني كان داك الفضول اللي فينا سبحان الله. فسولتها قلت ليها ممكن تقول لي الله يخليك البارفان اللي دايرة؟ قالت لي انا ما دايرش بارفان، انما دايرة واحد الخلطة دائما كنستعملها خصوصا في الصيف. قالت لي كتاخدي نيفيا. حنا كنهضروا بطبيعة الحال البنات وانا تندير معكم الوصفة. انا الوصفة راه كاينه عندي، ها هي البنات، باقي عندي فيها واحد شوية هانتوما، ولكن غادي نشاركها معكم دابا. يعني ندير غير القياس، نتوما ديروها البنات اللي بغيتو، معلقه جوج، نص معلقه اللي عجبكم حتى تجربوها. غناخذ انا غير نص معلقه ديال نيفيا. بطبيعة الحال كنا كنعرفوا يعني نيفيا والريحه اللي فيه سبحان الله. الفازلين البنات لكم حرية الاختيار، اما ديروا فازلين طبي واما استعملوا هاد les vaselines هادو اللي تيكونوا فيهم، يعني هما روسهم تيكونوا فيهم الريحة. انا دائما كناخذ هذا ديال الورد، بعض المرات كناخذ يعني ديال الحامض، تيكونوا غزالين الصراحة حتى هما، يعني راهم جوده مزيانه. غناخذ تقريبا نص معلقه. بالنسبة المقادير خذوا البنات داكشي اللي بغيتو، لكم حرية الاختيار. بغيتو تاخذوا ديروا شوية حتى تجربوها ديروا، بغيتو ديروا يعني عندكم الثقة في ام يوسف وعجباتكم يعني الوصفة ديروها، ديروا فيها معلقه ولا جوج اللي عجبكم. فكناخذ زيت الاطفال، خذوا اي زيت عندكم، ماشي بالضرورة جونسون، وانما اي زيت عندكم ديال الاطفال. تقريبا ناخذ معلقه وغنضيف ليها البنات القليل من ماء الورد. انا دائما عندي هاد ماء الورد المقطر اللي كيف تنقول لكم، غنضيف منه شوية بعد ما نخلط ان شاء الله هاد المكونات. غادي نمشي معها البنات هاد المكونات غير بشوية ان شاء الله حتى تخلط مع بعضياتها. دابا الصيف هذا كنخرجوا كنعرقوا ضروري ما يعني تنديروا البارفان ضروري، لان ما يمكنش الواحد غادي يبقى يعني بريحه العرق. وسبحان الله العلي العظيم، راه ريحه العرق البنات الا كانت في الواحد راه الملائكة كتهرب من حداه، يعني الملائكة اما ما كتكونش كاع حداك ملي كتكون فيك ريحه العرق. لهذا ضروري من تكون الرائحة ديالنا ديما زكية، ديما الريحة ديالنا زوينة، اللي قرب حدانا يعني ماشي يهرب بريحه العرق، وانما حنا كنا عيبنا واحد فاش يعرق كتولي ما تقدريش تجلسي حداه. لهذا البنات ضروري نديروا البارفان، نديروا stick كيف قلت لكم. ولكن هذه راها غزاله البنات، انا اللي تعجبت في هذه الوصفة وهي انها كتبقى الريحة، ما تحتاجيش ديري البارفان. هانتوما البنات راه دغيا كتخلط، يعني راه ماشي يعني صعيبة ما كتبغيش تنسجم، وانما دغيا. هانتوما البنات غير كنعطيها الخاطر بشوية حتى داك جونسون عفوا الفازلين كيتخلط مع نيفيا. بعد البنات كنديرها في واحد هكا واحد العلبة ديال الكريم، كنديرها هكا صافي، وكنبقى كندهن منها الجسم ديالي. مني كندوش كندهن بها الجسم. ما نقولش لكم البنات الريحة غزاله غزاله غزاله، الريحة كتبقى. والعجيب في هاد الوصفة انها كيف قلت لكم الريحة كتبقى، يعني ماشي كتحيد، ماشي بحال دابا البارفان. البارفان كنديروها واحد المدة صافي كتحيد، يعني واحد ساعة ولا حتى ساعتين كاع صافي، يعني والريحه صافي كتحيد. ولكن هذه راها زوينة بزاف، كدهني بها الجسم ديالك كامل. ما نقولش لكم الريحة يعني فنه الريحة. انا راه كيف كتشوفي يدي راه تيبريو، يعني الله كنت دايرها صافي كندهن بها هكا يعني الجسم ديالي كامل مني تنعوم. عرفتوا البنات كتخلي الجسم رطب، وفوق هذا الشيء في واحد الريحة اللي هي غزاله غزاله بزاف، يعني اللي قرب حداك كيشم فيك هذيك الريحة سبحان الله. كندهن بها كلشي الجسم ديالي مني كنعوم، الرجلين ديالي، اليدين ديالي، الجسم ديالي كامل. فنساي الريحة ونساي ال stick ونساي اي حاجة ديال les parfums، راها كتخلي غزاله البنات، خصوصا دابا كيف قلت لكم الصيف كنخرجوا كنعرقوا. فهاد الوصفة هذه غادي تهنيكم من les parfums كاملين، يعني غتنساو واحد الحاجة سميتها بارفان. تنتمنى ان شاء الله البنات يعجبكم هذا الفيديو. ما تبخلوش ليا البنات، دخلتي الفيديو شفتي عجبك فعملي like للفيديو، ما خسرتي والو، يعني like ماشي شي حاجة، راه باللايكات البنات باش كي اليوتيوب كترفع الفيديوهات. شاركوا هذا الفيديو مع الاحباب ديالكم، مع الصديقات ديالكم. كنتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم ونكون تنحط لكم فيديوهات في المستوى. راه البنات والله الا كنتعب باش كنحط لكم واحد الفيديو اللي هو يكون في المستوى، ويعني فيديو موثوق، ماشي غير هكاك يعني كنهز فيديوهات ونحط. ما بقى ليا غير نقول لكم البنات bye bye.